اليوم كنت جالس في السطاح مع الايام بيا، الجو هادي والمدينة ناعسه. قلت مع راسي علاش ما نجربش نصور لقطة سينمائية بحال البداية ديال تكون فيها دقيقة ولا 30 ثانية بلا هضره، غير الاحساس وكتصوير، نشوف واش نقدر نوصل لذاك الاحساس اللي كتحسو في الفيلم قبل ما تبدا القصة. بديت كنصور اي حاجة اللي تعطيك طابع ديال الفيلم سينمائي في البداية. هنا بديت كنمونطي ديك الفيديوهات اللي صورتهم. يلا خليكم مع البداية ديال الفيلم السينمائي. هي هذه كانت بداية ديال فيلم سينمائي، كانت تجربة اللي واعرة بزاف. كنتمنى تضغطوا على like، commentaire، تهلاو.